كلمة. اما مانيش نحكي على ماتش، ما ثماش نهار اللي نطبقوا الفار، نهار اللي نعطيو حق العباد، نحكيو على كورة حسب. En plus زوز ورق احمر، احنا juste يدخل هو غير يدخل ال terrain ويسب ويضرب ويدز واحد. En tout cas ما ثماش football، الحمد لله. Malheureusement انا جيت surtout باش نحكي vite fait على polémique اللي صارت الكلام، mais surtout pour remercier العائلة الكبيرة نتاع البيك اللي عطاتني الفرصة انه ياسر عباد تعرف شكون، تعرف شباب وتعرف شنو خدمته. عملنا بدينا في حلمة خليت l'équipe sur les bons rails حسب رأيي، avec beaucoup de départs. اليوم je pars خاطر malheureusement حسب رأيي باش يصيروا ياسر سيناريوهات كيف نتاع اليوم. En tout cas الحمد لله، الحمد لله مرة أخرى، والحمد لله أنه جيت وخدمت وريت شكون هم، شكون تاع الجميع. هذا الفضل الكل اللي ما ننساش كي كان من عند لوبي، إن شاء الله ربي وجههم خير. خليت جات مديد اليوم، يمكن ناس حكيت على المادية كما هكا مشكل المادية. للأمانة الإدارة عمرها ما قصرت، للأمانة الإدارة بالعكس، ما نقول شوية reconnaissant à vie لوبي. أنا واحد من الناس اللي باش نقعد ديما نخمم و je pousse le maximum في اللوبي. اليوم أنا je sais pas، peut-être الحلم هذايا l'équipe كيف لوبي ما عندهاش حق تحلم فيها، هذاك علاش je préfère partir. Unique ونوليو نشوفو بلاش كل، بلاش ramasseur، بلاش كل في ال terrain. Ça veut dire que اليوم باجا قوية، ça veut dire que اليوم باجا بعد ما رجعت في صفاقس avec une faute pareil que نتاع اليوم، ما ثماش faute وزاد faute وماكيت. حطيت force de caractère، حطيت beaucoup de ma culture نتاع lâche rien qui essaye de gagner chaque chose. الحمد لله مانيش victime، نعاود نقول لك بالعكس، انا اليوم je suis plus que fier، je suis un champion. ما يمكن انت ما تشوف victime، عمرنا ما نشوف ال verre à moitié plein. Du coup باش نجاوبك، كي قبل الواحد كيما خرجنا طارق زيدي وحكى ولعب في الخسارة في ال nul وفي الربح والعباد ما شافتوش، نعاود نقول يمكن لازم يشوفوه. كي نتوما تعطيو حق باجا، مانيش نحكي على روحي، في 8 مباريات comme il se doit نحكيو. اليوم انا واحد من الناس مانيش نرجع نقول لك عندي un grand grand regret ان je pars de باجا، je serai حياتي كل reconnaissant باجا. يرحم والدينا اليوم وقت تسكرت ياسر بيبان قدام طارق جرباي و j'ai pas lâché، كيما قلت لك ال culture تاع j'ai pas lâché، رجعت خدمت وريت. من بعد انا قلت يمكن من ماتش اللي فات الاحمر تتفرق و trois matchs quatre matchs des sanctions pour rien. اليوم الحمد لله، نعاود نقول الحمد لله on a fait des très bonnes choses. معناتها تكمل شوية تكمل parcours مع باجا بلاي اوف. فاز ما تجيش اليوم. ثاني حاجة البلاي اوف، انا شفنا كيف البلاي اوف باش تحكي على équitabilité ولا éthique نتاع كورة، علاش مش تحب تحكي؟ انا هي البلاي اوف مش قلنا بالفار، وين الفار؟ اليوم بونتو هذاك ما فماش، شفنا flagrant قبل ال faute، ما فماش faute en plus. الحمد لله نعاود نقول مانيش شوف لاني محلل فالح في الكلام ولا باش نحلل. التحكيم ما يمشيوش زاد المحللين يزيدوا يعطيوني صيفي. لا شوف، مش محل تحكيمي. الحمد لله، الحمد لله. نرجع نقول الحلمة بديناها، ان شاء الله اللي يجي بعد يكملها. خرجنا مش صحيح الكلام اللي قال، ما خرجت الا ما خديت l'aval نتاع الادارة نتاعي، l'accord نتاع الادارة نتاعي، vice-président موجود ينجم يقول لكم. نرجع نقول اليوم je ne peux pas être non reconnaissant de l'équipe هذيا. نحكي لي على بلاي اوف اليوم، يمكن انت في contact كيف ما انا مشيت قدمت، معناتها تسالني مرة واثنين وثلاثة اللي انا قدمت خدماتي، يمكن مانيش خدمت خدماتي زاد ليبيا، والحمد لله اليوم ماشي ليبيا والحمد لله. نرجع نقول انا وليت باش de quoi je me chauffe. وريتنا اليوم كرة باهية ياسر الحمد لله بشهادة العباد الكل. ورينا انه avec une équipe très jeune، avec des moyens très réduits، mais هذوكم هما اللي نجموا نلقاهم في باجة، وهذايا كنت على دراية بيه. حبيت ثم حاجات نرجع نقول ثم cuisine نتاعي عمري ما نمشي نحكي فيها. اليوم العرض اللي جاني، مانيش نحكي فلوس، attention، il est vraiment stimulant. ماشي ان شاء الله باش نرجع نهز القاب اللي يمكن في تونس صعيب باش يخليوك تهز. عندك حق. وال question تاع est-ce que كان فما وانا نحب نفهم علاش تحكي على conseil قبل ما نجاوبك انا. est-ce que انتوما شنو؟ انا هو مش مشكل توا. هي ما يصيرش اللي تقص عليك. نحكي على التليفون. يا ودي يصير عليك، توا عمري ما نتغش. نحكي معاك باش تدخل معايا باش نحكي معاك. ما يصيرش، سيبو سيبو. تفضل. اشهد على 25 minutes عندي ادارة هي اللي انا مانيش اداري، الامور الادارية علاش ما رجعناش؟ ثم ادارة نجم ما يرجعوش بعد الدودو 4 minutes رجعتهم انت. بالحق. شو ما تشوف من فوق، انا سمعت حكيت مع جواراتي باش ما شاء الله عليك عندك اذن قوية وش رايك؟ اسمعني، تعامل معنا باحترام، نتعامل معنا باحترام كامل. تعامل معي باحترام عايش. واللي وذنين وعينين تعامل. ليه انت من فوق سمعتني وشفت؟ يا اخي احنا رانا métier journaliste، نشوفوا كل شيء من فوق. الشغل الشغل. ليش جيت الجوارات قلت لهم اقعدوا في البنك؟ لا شفت قلت واقفين على الخط، ما كناش على طيب عايش خويا، معلش معنا كيما نحترموا. ليه انا محترم؟ مش question ثانية، question ثانية. اللي هي ال perturbation autour de tout ce qui s'est passé. انا نتحمل مسؤولية الخسارة نتاع اليوم 100%، 1 milliard pour cent. Désolé الكل بيجي، نتحمل مسؤوليتي. Désolé اني خليت j'ai lâché le navire en pleine croisière، ماهيش من الشيء نتاعي، mais نرجع نقول عندي امور متفاهم فيها انا والاداره، ما خش من ثم ناس تخرج من غير ما تسكر تليفوناتها ولا تقول وفات المكتوب ويخرج. انا ما خرجت، انا دخلت من الباب نخرج من الباب في باجة. ان شاء الله يا ربي نرجع، كل مرة نرجع باجة العباد تقول لي ميرسي على الخدمه، مانيش طالب حاجة اخرى، والحمد لله اكتسبت محبة الناس اللي صعيب باش تكتسبها partout. انا اكتسبتها عند الباجي الكل، ونعاود نقول لهم je m'excuse. بعد اجتماع مع مطول ومطول جدا مع العائلة الرياضية، je parle encore une fois، je lâche pas le navire هكا، malgré انا اليوم نتحمل مسؤوليتي، نتحمل مسؤولية الخسارة، نتحمل مسؤولية كل شيء. بالنسبة للعرض باش نسامح ما جاوبتنيش ونادي صفاقس. J'ai fait un choix نتاع ليبيا، عطيت كلمتي لليبيا.